Salam alaikum. Alors, في la vidéo, Inch'Allah, غادي نشوفوا une étude d'une fonction. Donc, cette fonction, غادي نشوفوا الجراف، نشوفوا كاع les questions اللي متعلقين بهاد الفونكسيون بالنسبة للبكالوريا سيونس إكس وبكالوريا تكنيك، وحتى ليكونومي ممكن يفيدهم هاد لا فيديو هذا. ألوغ، نبداو بلا كيسيون الأولى ديتيرميني. دونك عندنا une fonction بحال هكا. دونك أول كيسيون قال لك ديتيرميني دي اف. اون ا Donc df, شنو هي df dans ce cas df كنديرو x appartenant à r دائما كنديرو la condition هنا عندي racine donc داكشي اللي داخل racine بوزيتيف x اللي داخل racine بوزيتيف صافي لقينا x alors x بوزيتيف شنو غنديرو دابا x كبر من 0 غنديرو 0 بلس انفيني هذا هو لو دومين دو ديفينيسيون. On passe à la deuxième question. La deuxième question فيها la question petit a montrer que limite plus infini de f de x est moins l'infini. On a alors limite plus infini de f de x égale limite plus infini de f de x il y a 4x moins 3x 4x racine de x moins 3x au carré. هاد لا ليميت هادي اول حاجه قلنا في لا ليميت كنعوضو الا عوضنا هنا بلس انفيني هنا بلس انفيني دونك هادشي كامل عيطينا بلس انفيني هنا بلس انفيني مع موان لانفيني بلس انفيني موان لانفيني فورم انديتيرميني. حنا عارفين فورم انديتيرميني دونك كاينين دو ميثود باش نحيدو هاد لا فورم انديتيرميني سوا كنديرو الكونجوغي سوا كنديرو لا راسين سوا كنديرو باردون الفاكتوريزاسيون. الو حيت عندي هنا الغاسين بغيت نحيدها ممكن ندير كونجوغي ولكن غنزيد نطول على راسي دونك يسوفي هنا ندير فاكتوريزاسيون وانت ممكن تجربهم جوج. جرب الفاكتوريزاسيون شوف واش تعطيك هي الاولى ومن بعد دير كونجوغي ولا كاينه اون تكنيك اللي غنديرها في واحد الفيديو بوحديتها خاص بلي ليميت. دونك هاد لا ليميت كنا نديرو الفاكتوريزاسيون الفاكتوريزاسيون توجور اون فاكتوريز بار لو بروميي لو تيرم دو بروميي دوغري ça veut dire هنا دابا عندي x au carré وهنا عندي x racine de x غنفاكتوريزي ب x au carré. بالنسبه لفاكتوريزي ب x au carré هنا كان عندي 4x racine de x ما عارفش شنو غادي يعطيني غنقسم الى x au carré. alors غنفاكتوريزي ب x au carré ونقسم على x au carré. هنا موان 3 انا فاكتوريزي ب x au carré كتب بقات ليا موان 3. من بعد غادي نزيد نسامبليفي بعدا هادي alors il nous reste هنا x carré هنا x va simplifier مع x غتبقى لي 4 racine de x وتبقى لي واحد x وحده اخرى لتحت. وهنا encore une fois مازال خصني نسامبليفي لان مازال عندي لانفيني على لانفيني دونك ميمكنش نحسب هاد ليميت هكا خصني حتى نسامبليفي تبقى x مره واحده. الوغ هنا الا بغيت نزيد نسامبليفي فكره بسيطه هاد الغاسين غتمشي للغاسين سوا الغاسين هاد x غادي ندخلها لداخل الغاسين سوا نسامبليفي بهاد الغاسين هاد x هادي نكتبها غاسين دو x فوا غاسين دو x حيت الا كتبت x كتبت على شكل غاسين دو x فوا غاسين دو x راه هي x موان 3 حيت القاعده ها هي انا كتبها هنا غنديرها اونطخ هادشي هذا غير زعما ردوا ليها البال. x ممكن نكتبو هو غاسين دو x فوا غاسين دو x لان غاسين دو x فوا غاسين دو x هي غاسين دو x او كاري الا كان x بوزيتيف دونك غتمشي غاسين دو x مع غاسين دو x غتبقى لي ليميت بلس انفيني ديال x او كاري فوا فوا 4 sur racine de x moins 3. ودابا كنعوضو هاد لا ليميت هادي 4 sur plus infini عطيني 0 0 moins 3 كنحسبو دائما داكشي اللي داخل بارونتيز عاد كنضرب في x او كاري الو غطيني هادي 0 وهادي moins 3 هي 0 moins 3 هي moins 3 في plus infini هي moins l'infini دونك غنكتبو moins l'infini ونديرو جوستيفيكاسيون علاش كار ليميت ديال x او كاري تتساوي plus infini والليميت ديال 4 sur racine de x كتساوي 0 هادشي في بلس انفيني ضروري من الجوستيفيكاسيون. الوغ راح نحسبنا ليميت اف دو اكس بلس انفيني ولقينا موان لانفيني داكشي اللي كنطلب منا هنا. دابا لا دوزيام كيسيون اولا في نفس لا كيسيون مونطري كو هاد لا ليميت هاد ليميت ديال اف دو اكس سور اكس ايكال موان لانفيني دونك نشوفو دابا لا ليميت ديال اف دو اكس سور اكس شنو تعطينا لا ليميت اف دو اكس سور اكس اون ا limite x tend vers plus infini ديال f de x sur x باينه هادي كنا لقينا موان لانفيني وهادي بلس انفيني فورم انديتيرميني. الوغ هنا نعوض f de x هي هادي هي 4x racine de x moins x au carré sur x
وهنا من الاحسن ندير نفس الفاكتوريزاسيون اللي درتها في الاول. هذه الفاكتوريزاسيون ديالها راني عارفها هي هذه، الوغ غنعوضها ديريكت بالفاكتوريزاسيون ديالها اللي درت في الاول اللي هي x au carré فاكتور 4 sur racine de x moins 3 sur x. ونختزل دابا نسامبليفي x مع x بقى ليميت بلس انفيني غتمشي بحال x مع x تبقى x فاكتور 4 sur racine de x moins 3 و x مشات مع x، وهذه تتساوي موان لانفيني. نفس الشيء علاش؟ حيت هذه ليميت ديال x بلس انفيني هي بلس انفيني، اي ليميت ديال 4 sur x هي 0، racine de x هي 0 في بلس انفيني. دونك انا لقيت هاد لي ريزولطا اللي كنقلب عليهم. Maintenant on passe la question اللي من بعد. Alors قال لك donner une interprétation géométrique de résultat trouvé. Alors شنو لقينا دابا؟ حسبنا الليميت في لانفيني لقينا لانفيني، بعد هنا هاد لانتربريتاسيون خاصني نتفكر لي زاسامبتوط ولي بصفه عامه لي برونش انفيني. دونك نتفكر لي برونش انفيني اللي كاينين. الوغ ملي كنحسبوا، حيت ملي كنحسبوا لي ليميت في لي بورن ديال دي اف كنكونوا كنقلبوا على لي برونش انفيني. هنا حسبنا ليميت بلس انفيني لقينا هي موان لانفيني، حسبنا ليميت اف دو اكس سور اكس بلس انفيني لقيناها موان لانفيني. الوغ شنو نقدروا نقولوا دابا هنا؟ نقدروا نقولوا بان ملي كنحسبوا ليميت في لانفيني وكنلقاو لانفيني، شنو هي لي طاب اللي من بعد؟ كنقسموا اف دو اكس على اكس، وهذه كاين فيها 3 ديال لي كا، وحنا في لو كا بالضبط ملي كتكون النتيجه هي لانفيني. دونك شنو نكتبوا في الانتربريتاسيون جيومتريك؟ l'interprétation géométrique. Alors faites l'interprétation géométrique شنو غادي نقولوا؟ غادي نعاودو نذكروا بالريزولطا. نكتبوا on a limite f de x limite في l'infini plus infini لقيناها موان l'infini، et limite قسمنا f de x sur x ولقيناها حتى هي موان l'infini. Donc CF admet كتكون عندها اون برونش. دونك هنا من الاحسن نرجعو اللي ما بقاش عاقل على لي برونش انفيني يراجع لي برونش انفيني. الوغ CF admet une branche parabolique de direction. Quelle direction? Alors de direction لقينا 0 كيكون لاكس دي زابسيس، لقينا لانفيني دو ديريكسيون لاكس دي زوردوني لاكس او ايكغيك. ضروري نكتبو او فوازيناج دو بلس انفيني حيت حسبنا ليميت في بلس انفيني. مزيان. On passe maintenant la troisième question. Alors, faire la troisième question, étudier la dérivabilité de f à droite de 0. La troisième question, étudier la dérivabilité de f à droite de 0 et interpréter le résultat trouvé géométriquement. Donc, on chauffe la dérivabilité. On a. Alors, il a besoin de la dérivabilité. On a fait une vidéo sur la dérivabilité. Il a besoin de la dérivabilité à droite de 0. On a fait limite 0 plus DLH. ديال le taux de variation يعني ديال f de x moins f de 0 sur x moins 0 وتنشوفوا هاد لا ليميت هادي. الوغ هاد لا ليميت هادي في 0 بلس f de x. شنو هي f de x؟ f de x هي 4x racine de x moins 3x au carré. إلا حسبتي f de 0 غتلقاها هي 0 لأن الفونكسيون هي هادي اللي عوضتي ب 0 هنا 0 هنا 0 عطاك 0 على x moins 0 هي x. عطينا الليميت 0 بلس ديال 4x racine de x moins 3x au carré sur x. هنا باين دونك 0 sur 0 دونك باينه الفكره. هنا غادي نفاكتوريزيو ب x غادي يبقى لينا 4 racine de x moins 3x على x. x va simplifier مع x غتبقى لينا الليميت في 0 بلس ديال 4 racine de x moins 3x ونعوضو نلقاو هي 0. ملي كنحسبوا الليميت هاد الليميت ديال لو طو دو فارياسيون كنلقاو في الاخر 0 appartenant à r كنلقاو عدد. دونك on dit donc f est dérivable
à droite de 0 وحاجة أخرى et f prime d ديال 0 est égal داك العدد اللي لقينا اللي هو 0. دابا l'interprétation géométrique. بالنسبة للديريفابيليتي l'interprétation géométrique راه حتى هي درتها. دونك كنتكلموا على لي طونجونت ولا لي دومي طونجونت. حنا درنا غير ديريفابيليتي غير ادغوات. راه كنقولوا سي اف ادمي une demi-tangente à droite de 0. une demi-tangente. هنا نقدر نزيد واحد الحاجه ومن الاحسن نزيدها. هذا لو كا بارتيكولي اللي تا هو شرت ليه في الفيديو une demi-tangente وملي كنلقاو لو نومبر ديريفي هو 0. لو نومبر ديريفي كيفاش درت حصلت عليه؟ هو هاد النتيجه اللي لقيت 0 الوغ لو نومبر ديريفي هو 0. كنرمز ليه اف بريم لو نومبر ديريفي ا droite اف بريم دي ديال 0 كيساوي 0. الوغ كنقول هنا ادمي اون دومي طونجونت. كنقول هنايا اوريزونتال يا اما نكتب اوريزونتال الا ما كانش اوريزونتال كنكتب ليكواسيون. الا كتبت اوريزونتال بلا ما ندير ليكواسيون اوريزونتال ا droite دو 0 صافي ا droite دو 0. دونك هادشي اللي كندير. دابا اون باس لا كاتريام كيسيون. لا كاتريام كيسيون كانت كيسيون اللي هي فاسيل. دونك الكالكول ديال اف بريم دو اكس ديال لا فونكسيون ديريفي. دونك بالنسبه للكالكول ديال اف بريم دو اكس montrer que هذه هي لا كيسيون اللي كانت montrer que f prime ديال x égale 6 racine ديال x facteur 1 moins racine de x quel que soit x appartenant à l'intervalle ouvert 0 plus infini. لأن عطينا هنا عطينا quel que soit x appartenant r plus étoile زعما كبر ستريكت من 0 يعني 0 plus infini. on a alors نحسبوا لا ديريفي f prime ديال x est égal قبل من هكا من الأحسن نبقاو نديرو سوا x appartenant داك الانترفال اللي عطاونا ونبداو نحسبو f prime دو x. on a f prime ديال x شنو تيساوي 4x racine de x moins 3x au carré le tout prime. هنا كاينين جوج ديال الفكرات. يا اما دونك هنا الديريفي ديال هادي ساهله. الديريفي ديال هادي يا اما كنطبق القاعده ديال برودوي دونك دو فونكسيون يا اما نحاول نجمع هادو نحسبهم لان هاد x racine de x ممكن نوحد ليهم الاس ونرجعهم يعني نجمع الاس ولا نشوف شنو ندير. واخا ندير هاد الفكره هادي انا سينو نطبق القاعده ديال البرودوي ديال هادي. دونك الا درت هاد الفكره هنا عطيني 4x على بويسونس 1 حيت الاس هنا الاس هو واحد. هنا x ملي كيكون راسين دو x كنرجع على بويسونس 1 دومي موان 3x او كاري لو تو بريم. تنحسب هادي عاد نحسب ديريفي 4x هنا 1 كنجمع 1 مع 1 دومي موان 3x او كاري. ممكن نطبق كما قلنا القاعده ديال البرودوي. عطينا 4x على بويسونس 3 sur 2 موان 3x او كاري بريم. هادشي هنا بريم. الوغ كيفاش غندير دابا الحساب ديال هاد اف بريم؟ هنا 4 هنا كنهبطوا الاس دونك نطبق القاعده عاديه ديال الاس ديال اكس اس ان. راه هاد لا بروبريتي هادي on a fait ça un prolongement في كيو و x هنا 3 sur 2 ونقص منها واحد الاس موان 3 2 فوا x دونك الاس كيهبط. الوغ غادي ولات ساهله 2 مع 4 مع 2 غتولي 6 4 في 3 12 مقسوم على 2 هي 6 وهنا x غتولي لا بويسونس 1 sur 2 موان 3 هي 6 x وهادي راه هي 6 وهادي راه هي غاسين دو x موان 6 x ونعملوه ب 6 غاسين دو x. هادي راه 6 غاسين دو x وهادي 6 و x كما قلنا قبيله راه هي غاسين دو x مضروبه في غاسين دو x. وإلا عملنا ب 6 غاسين دو x 6 غاسين دو x الوغ شنو غيبقى لينا في الاول؟ غيبقى لينا 1. شنو غيبقى لينا في الثاني؟ غيبقى لينا واحد غاسين دو x حيت عملنا بهادي هادي عملنا بها الوغ غيبقى لنا غاسين دو x. دونك on a trouvé bien le résultat demandé. الوغ هذا هو اللي كنا بغينا في الاول نلقاو اف بريم تتساوي هاد لو نومبر هذا 6 غاسين دو x فاكتور 1 موان غاسين دو x. دابا قال لك دغيسي
قالوا لنا دغيسي لو طابلو دو فارياسيون. بالنسبه لو طابلو دو فارياسيون خاصنا نشوفوا لو سين و دونك الا بغينا لو سين نقدروا نقولوا هذا بوزيتيف، دونك هكذا نقدروا من الاحسن بعدا نشوفوا وقتاش كتنعدم اف بريم. نكتب هذه المساله هذه اون اف بريم ديال اكس ايكال 0 ايكيفالونت. نعوض اف بريم ديال اكس راه هي هذه 6 غاسين دو اكس فاكتور 1 موان غاسين دو اكس ايكال 0 équivalente si racine de x égale 0 ou 1 moins racine de x égale 0 équivalente بحال كنحل l'équation دونك كنحل l'équation 0 sur 6 اللي هي 0 ou 1 est égal racine de x. رجعت racine de x الجهه الاخرى ونرفع او كاري باش نحيد هاد الغاسين، دونك يبقى لي 1 او كاري و هنا racine de x كيساوي 0. الوغ الا كان racine de x كيساوي 0 كيعطينا x égale 0 و x égale 1 وجوجهم كاينين في داك الانترفال، هذا كاين في r بلس وهذاك اللي هو دي اف وهذا كاين في r بلس اللي هو دي اف. دونك حنا وصلنا حتى لهنا. دابا غادي نشوفوا دونك لا سويت ديال هادشي اللي كندير. الوغ حنا شفنا فين كتانولا اف بريم، حيت مهم نعرفوا فين كتانولا اف بريم. دابا نشوفوا حاجه اخرى، نشوفوا لو سين ديال اف بريم. اون الوغ pour x il a qu'un x supérieur 1 il est supérieur strict 0 pour x supérieur strict 0 هذا كيفاش غيكون pour x supérieur strict 0 si racine de x est positif. كيفاش داير هذا si racine de x غيكون positif. دونك نقدر نقول لو سين ديال f بريم، حيت تشوفوا f بريم شناهي، f بريم هي هذه، f بريم هي هذه. الا كان هذا بوزيتيف الوغ هذا هو اللي غيتحكم ليا في لو سين ديال اف بريم. غنقول دونك لو سين de f prime de x est celui de ديال 1 moins racine de x. دونك لو سين ديال f بريم هي هذه، هذا باين بوزيتيف، دونك لو سين ديال f بريم هو لو سين ديال هذا. وهذا الا بغيتي دير لو سين من الاحسن دونك سوا نديرو لا سوليسيون نديرو كذا، ولكن من الاحسن تجنبوا هذه المساله هذه لان ما غنطيحوا في الاخطاء حيت ماشي بولينوم. الا كان بولينوم كنديرو الطابلو دو سين بالقضيه العاديه اللي كنعرفو، كنشوفو سوليسيون كنديرو سين دو ا كونتر سين دو ا، ولكن هذه بارفوا كنلقاو مشاكل ملي كيكون عندنا غاسين ولا شي حاجه بحال هكا. انا من الاحسن نخدمها باغ ايكيفالونس اون موان غاسين دو اكس. شد هادشي وقول وقتاش كيكون بوزيتيف، هذا كيكون بوزيتيف ايكيفالونت وبقى غادي بلي زيكيفالونس تلقى اكس بحال كتحل متراجعه. الوغ ايكيفالونت هذاك صغر من x ايكيفالونت الا بغيتي تحيد x هنا ترفع او كاري غاسين دو x هنا رفع او كاري هنا او كاري غيعطيك هنا 1 وهنا x. دونك شنو فهمنا من هذه؟ علاش درت هذه؟ شوف كتشد وكدير هنا سوبيريور 0 او لا انفيريور 0 اللي بغيتي، كتبقى غادي كتحل متراجعه حتى الاكس ولكن بلي زيكيفالونس 1 موان غاسين دو x. وقتاش كنشوفو وقتاش كيكون بوزيتيف؟ الا كان x صغر من 1 هذه ممكن نقلبوهم بجوج، نقلبوا الاماكن بجوج، ما كناش كنعرفوا هذه المساله. نقلبوا مثلا هذا نرجعو هنا وهذا نرجعو، كيكون جا x انفيريور 1. نرجعو نقلبوا الاماكن ونقلبوا حتى الرمز، دونك كيبقى نفس الشيء. دونك دابا عاد نديرو طابلو دو سين نديرو فيه كلشي. الوغ الا درنا طابلو دو سين هنا x هنا 0 هنا بلس انفيني هنا 0 هنا بلس انفيني، وهنا غنشوفو 1 موان غاسين دو x هي الاولى، وعاد نشوفو من بعد f بريم ديال x، وعاد نشوفو من بعد الفارياسيون ديال f. غنشوفو مزيان هاد 1 موان غاسين دو x قلنا شناهي لا سوليسيون اللي لقينا هي 1. دونك من 0 حتى ل 1 الا كان x صغر من 0 x راه ديجا بوزيتيف، الوغ من 0 حتى ل 1 الا كان x ما بين 0 و 1 قلنا كيفاش غادي يكون هادشي؟ غادي يكون بوزيتيف، يعني غندير من 0 حتى ل 1 بوزيتيف، هنا غندير 0 هنا نيجاتيف. علاش درت هنا العكس؟ حيت مشينا باغ ايكيفالونس. الوغ الا كانت هنا بوزيتيف هنا فورسيمون غيكون نيجاتيف حيت مشينا باغ ايكيفالونس. شنو معنات هادي؟ معنات كيكون بوزيتيف سي سولمون سي x اونتر 0 و 1، يعني الا كنا ما بين 0 و 1 هادشي غيكون بوزيتيف، و الا كنا كبر من 1 هادشي غيكون نيجاتيف. الا كنا ما بين 0 و 1 هادشي غادي يكون بوزيتيف، انا درتها هنا. الا كنا ما بين 1 و بلس انفيني يعني كبر من 1 هادشي هذا غيكون نيجاتيف، غيكون العكس ديال هادشي ني موان. بالنسبه ل اف بريم دابا نشوفوا لو سين. اولا اف بريم ما خصنيش نغلط في واحد المساله راه كتنعدم في 0، خصني ندير هنا
واحد الخط وندير بحال هكا زيرو، وهنا حتى هنا عندنا واحد الزيرو، هنا موان حتى هنا بلوس نفس لو سين، وهنا دابا اف. الا كانت بلوس لا فونكسيون غتكون كرواسونت، الا كانت موان لا فونكسيون غتكون ديكرواسونت. وهنا خصنا نحسبو اف ديال 1، خصنا نحسبو اف ديال 0. الا حسبنا اف ديال 1 عوضنا في هاد لا فونكسيون هادي 4 موان 3 هي 4 موان 3 هي 1، الوغ هادي هي 1. وإلا حسبنا اف 0 قلنا في الاول هي 0، والليميت بلس انفيني راه حنا حسبناها كنا لقيناها موان لانفيني. صافي الطابلو ضروري نعمرو هادشي هذا مزيان. دونك جوسكا لا تري بيان. الوغ دابا نشوفو واحد لا كيسيون وحده اخرى، ننتقلو لا كيسيون 5. قال لك ديتيرميني، هذه هي لا كيسيون 5. قال لك ديتيرميني لي بوين دانترسيكسيون دو سي اف افيك لاكس دي زابسيس اي لاكس دي زوردوني. نشوفو افيك سي اف، افيك نبداو لاكس دي زابسيس يعني لاكس او اكس، سي اف افيك او اكس. افيك لاكس دي زابسيس دائما الا بغينا الانترسيكسيون ديال واحد لاكو مع لاكس دي زابسيس، دونك الا حاولت نشرح هذه في واحد الحاجه بسيطه. لاكس دي زابسيس رسمتي المعلم بحال هكا ديما انت باش تذكر. الا كانت واحد السي اف مثلا هي هذه كتقاطع مع لاكس دي زابسيس في هاد لو بوين، هاد لو بوين هذا بقى تفكر شنو هو لابسيس وشنو هو لوردوني. هاد لو بوين ا لابسيس ما نقدروش نعرفوه نسميوه اكس، لوردوني الا كان لابسيس هو اكس لوردوني كيكون هو اف دو اكس. ولكن هنا لوردوني الا لاحظتو كنسقطو على لاكس دي زوردوني، الا سقطنا على لاكس دي زوردوني نلقاو زيرو، يعني اف دو اكس زيرو. الوغ هنا لابسيس هو اكس، لا لوردوني هو اف دو اكس اللي كيساوي زيرو. دايما علاش كناخدو اكس اف دو اكس؟ حيت اي بوين كنتمي لا كوب كتكون دايره على هاد الشكل هذا اكس اف دو اكس. الوغ الا كان هنا لابسيس هو اكس لوردوني فورسيمون غيكون هو اف دو اكس، اللي دون سو كا ملي كيكون انترسيكسيون مع لاكس زابسيس كيكون هو زيرو. وهي خصنا نبقاو عاقلين عليها. الوغ سي اف افيك او اكس اون ريزو دائما اون ريزو هاد ليكواسيون هادي، on résout l'équation f de x égale 0. On a f de x égale 0 équivalente. Comme on regarde les équivalences, 4x racine de x moins 3x au carré égale 0. D'abord, عوض f de x بالexpression ديالها. f de x هي عوضتها بالexpression ديالها. équivalente. نرجع مثلا هذا نعمل ب x ولا كاين بزاف ديال لي ميثود نعمل ب كاين بزاف ديال لي ميثود. هنا نرجع مثلا او نرجع هذاك نجي واخا نرفع اوكا باش نحيد هادي، بزاف الفيكات كاين هنا. دونك مثلا انا غادي نعمل باكس بعدا هي الاولى. دونك نعمل باكس، الا عملت باكس الا فاكتوريزيت باكس غيبقى لي هنا 4 راسين دو اكس موان 3 اكس ايكال 0. دونك هادي تعطيك اكس ايكال 0 اولا من الاحسن دير هاد الفكره الثانيه اللي غنديرها دابا باش مبقاش نديرو بزاف ديال الافكار كلهم مختلفين. الو قلنا هاد ليكواسيون باش نحلو هاد ليكواسيون هادي شنو غادي ندير؟ دونك ايكيفالونت ارجع ديك اللي ما فيهش الغاسين جهه وحده، خلي الغاسين في جهه. دائما ليكواسيون ملي كيكون فيها الغاسين وقدرنا نديرو هاد الفهمه هادي كنديروها، نرجعو هاد الشيء ما فيهش الغاسين جهه اخرى ونخليو الغاسين جهه ونرفع كلشي او كاري باش نحيد الغاسين. هادي فكره، رفع كلشي او كاري. دونك هنا عطينا 16 و اكس او كاري هي اكس او كاري وغاسين دو اكس او كاري هي اكس، وهنا عطيني 9 و اكس او كاري مع او كاري غتولي اكس على بويسونس 4 غتولي 2 فوا 2 4. هنا دابا رجع عاوتاني كلشي لطرف، هنا 16 اكس على بويسونس 3 اكس او كاري اكس هي اكس على بويسونس 3 موان 9 اكس على بويسونس 4 ايكال 0. وهادي دابا نفاكتوريزي ب اكس على بويسونس 3 شنو غتبقى ليا؟ غتبقى ليا هنا 16 موان 9 اكس ايكال 0. équivalente x à la puissance 3 égale 0. On a le produit égale 0 دائما كندير هذه تساوي 0 ou la deuxième égale 0. alors غتعطيني x égale 0 ou 16 égale 9x. alors équivalent x égale 0 ou x égale 16 sur 9. d'où شنو نقول دابا؟ d'où CF
او لا او اكس، لاكس او اكس نقولها لاكس او اكس كوب سي اف شحال من بوان اون دو بوان كيقطعهم في دو بوان. شنو هما هاد لي دو بوان؟ اون دو بوان ناخدو بوان الاولى مثلا ا، لابسيس هو دائما حنا لقينا زيرو والاردني قلنا دائما هو زيرو لان الانترسيكسيون مع لاكس دي زابسيس. اي بي مثلا نسميو البوان الثانيه هي بي، لابسيس هو هذا، هو هاد اكس 16 على 9 وليماج ديال 16 على 9 هي زيرو، اف ديال 16 على 9 هي زيرو. هادشي اللي غنكتبو في الاخر. دابا مع لاكس ديزوردوني، دونك افيك لاكس ديزوردوني، دابا افيك سي اف افيك او y، لاكس ديزوردوني هو او y. سي اف افيك لاكس ديزوردوني ساهله، كنقولوا دائما اون كنحسبوا اف ديال زيرو، اون اف ديال زيرو شحال لقيناها هي زيرو، نقولوا دونك مثلا او y كوب غيتقاطع كوب سي اف او بوان او بوان ا اللي درناها في الاول ا 0 0 اللي هي او نورمالمون. هادي راه ممكن صح حنا ندير او لان او كنعرفوا لوريجين هو 0 0. دونك كيتقاطع لاكس ديزوردوني، لاكس ديزوردوني هو محور ا كيتقطع مع سي اف لاكس في هذا لو بوين هذا او اللي هو لوريجين ديال الغوبير. دابا بالنسبه لا كيسيون نيميرو 6، الوغ في هاد لا كيسيون تراسي، دونك عندنا هنا لا كيسيون هي هادي اولا باردون قبل من لا كيسيون 6 ديتيرمين ليكواسيون دو لا طونجونت à la courbe CF en A. هاد لا طونجونت سميناها تي اون ا غتجاوب ديريكت تي ليكواسيون ديالها معروفه دونك خصك تكون حافظها، هي ايكال اف بريم، هادي هي العلاقه ديال ا فاكتور اكس موان ا بلس اف دو ا. شنو هو هاد ا اللي عندنا هنا؟ الوغ ا هو هاد ملي كيقول لك او بوان ا دابسيس 9 sur 16 كدير اف بريم ديال 9 sur 16 فاكتور x موان 9 sur 16 وهنا f ديال 9 sur 16. هادي بغيتي هادي كيفاش كنديرو نحسبوها؟ كنمشيو للفونكسيون f بريم، f بريم كنا لقينا في الاول هي هادي وكنحسبها، كنمشي ل f بريم اللي لقيتها هي هادي وكنحسبها، و f ديال 9 sur 4 اصلا حسبناها لقينا هي بوين دانترسيكسيون حسبناها قبل، دونك حسبناها هنا في هذا السؤال هذا 9 sur 4 ليماج ديالها هي زيرو، دونك هادي راه هي زيرو بلا ما تحسبها بلا ما تضيع فيها الوقت. وهادي اف بريم غنحسبوها وهادي اكس موان 9 sur 16 وهادي اف بريم قلنا ديال 9 sur 16. ايوا شنو عندنا اف بريم ديال 9 sur 16 شحال تتساوي؟ قلنا تتشد هاد الفونكسيون هادي هي 6 غاسين ديال 9 sur 16 1 موان غاسين ديال 9 sur 16. وهادي تنحاولو نحسبوها ديريكت هنا 3 sur 4 غتمشي 2 مع 2 غتبقى 3 في 3 هي 9 sur 2 وغتبقى لنا هنا عاوتاني 1 moins 3 sur 4 دونك 1 moins 3 sur 4 هي 1 sur 4 دونك عطينا 9 sur 8 دو ليكواسيون تي هي هادي y est égal هادي لقيناها هي 9 sur 8 ردوا البال الحساب انا راه ما حاسبش هادشي زائد 0 هي هاديك وهاديك كتعطينا ممكن نشروها هي هادي موان 9 هي 80 تاهي وهادي 128. دونك هادي هي ليكواسيون ديال لا طونجونت او بوين ا. مانتنون ندوزو لا كورب، كيفاش نتراسيو لا كورب سي اف. الوغ الا بغينا نتراسيو لا كورب سي اف هادي هي لا كيسيون نيميرو 7. دونك الا بغينا نتراسيو لا كورب سي اف نديرو واحد الغوبير، الوغ نتراسيو واحد الغوبير تراسيو واحد الغوبير هذا هو الغوبير اللي غنتراسي هادي او هادي اي او اي جي ضروري نسمي الغوبير او اي جي، ولا كان عطانا لونيتي ضروري ندير حتى لونيتي تاهي نديرها موان 1
moins 1 etc. قلنا هنا ملي كنبغيو نتراسيو لا كوب خاص ضروري واحد المسألة. هنا بعدا تراسيتيو لا طونجونت و لا كوب جوج. بعدين بغينا نتراسيو لا طونجونت ديرو واحد الطابلو صغير ديال لا طونجونت دغوات. ديما خصك دير واحد الطابلو صغير بحال هكا. هذا ديال اكس وهذا ديال ايكغيك وخد فيه واحد دو فالور دغوات. خد فقط دو فالور اللي تاخد. الوغ ليكواسيون ديال لا دغوات هي هادي. وفين كاين في لو بوين ا. نديرو ا هو الاول. شكون هو ا؟ هو 9 sur 4. نديرو 9 sur 4 sur 16 باردون. ليماج ديالها هي 0. وناخدو ان اوتر بوين مثلا اللي بغينا مثلا 2 ونعوضوها هنا شي بوين اللي بغيت. دونك مثلا ناخد مثلا 1 ونعوضها هنا. الوغ الا خديت 1 وعوضتها هنا 1 دونك هي 16 موان عطينا 7 فوا 9 7 غندير قلنا 7 فوا 9 و 63 وعلى 8 دونك 63 sur 8 تقريبا. دونك تقريبا مزيان. الوغ تقريبا جوج مزيان. دونك نتراسي دابا هاد لا دغوات. ناخد تقريبا ملي كيكون القيمه بحال هكا تاخد تقريبا حيت تقريبا باردون تقريبا 8. هادي تقريبا 8. الا ما كنتش غلطت في شي حاجه هنا. راه قلنا هادي 16 موان دونك 16 sur 6 وعاد مضروبه في 16 هنا. الوغ مانتنون نشوفو لا كيسيون 6 قالك déterminer l'équation de la tangente à la courbe T à la courbe CF. On a T l'équation شنو هي؟ en général l'équation هي هادي. كنكتبو y égale à f' de A facteur x moins A plus f de A. حنا بغيناها au point فهاد لو بوين هذا. الوغ حنا بغيناها فهاد لو بوين هذا. لو بوين A d'abscisse 9 sur 16 و f ديال 9 sur 16. دونك ولا نكتبو على هنا نكملو على ايكال اف بريم. شحال دابا هاد العدد؟ شنو هو ا دون سو كا؟ ا هذا العدد ا هو هنا لاحظنا مزيان هو 9 sur 16. دونك اف بريم ديال 9 sur 16 فاكتور x moins 9 sur 16 plus f ديال 9 sur 16 ايكال اف بريم ديال 9 sur 16. شو الفونكسيون اف بريم؟ فونكسيون اف بريم هي هادي وغادي نحسبو اف بريم ديال 9 sur 16. اون اف بريم ديال 9 sur 16 ايكال. دونك الا درنا ان كالكول هنا ممكن نكتبوها هنا بلا ما نديرو اف دي ديالنا ولا نديرو نحسبوه. الا درنا 9 sur 16 هنا غتعطينا 3 sur 4 وهنا 3 sur 4 1 moins 3 sur 4 هي 1 sur 4 وهنا دونك 3 sur 4 1 sur 4 هي 3 sur 16 شي 2 مع 2 غتبقى هي 3 sur 8. alors on trouve 3 donc il y a 9 sur 8 donc غتعطينا 9 sur 8 facteur x moins 9 sur 16 on a plus f ديال 9 sur 8 donc هنا فيه واحد شويه ديال الحساب. alors f ديال 9 sur 8 الا عوضنا هنا غتعطينا 9 sur 8 هادشي فيه الحساب بزاف. دونك 9 sur 8 هنا غتعطينا 3 sur 4 قلنا في 9 sur 8 donc 27 3 pardon sur 4 هنا 9 sur 16 وهنا عطينا donc 27 و 16 fois 4 60 هادشي خصو ضروري الحساب. قلنا 4 fois fois 9 sur 16 fois 3 sur 4 moins 3 9 au carré 81 16 au carré 16 au carré il y a 256 على هذا هنا في هذا الحساب هذا. دونك
256. Alors هاد لا فالور هادي صراحة 4 غتمشي مع 4 هنا عطينا 27. غنزيدو نضربو صراحة هنا 16. alors عطينا هنا بعدا 16 moins المهم لا سويت حنا فهمنا كيفاش غنديرو لا سويت باش صافي غير الحساب هنا اف ديال 9 sur 4 غير الحساب 16 غير الحساب. ولا نورمالمون كان المطلوب ديالنا حنا كان هاد السؤال هذا كان خصنا نحسبو لا طونجونت في 16 sur 9 بالعكس في ديك لو بوين اللي لقيناه في الانترسيكسيون مع لاكس دي زابسيس. On passe d'abord la question 7. Donc, tracer la courbe CF ou la tangente T. بالنسبة la courbe CF, donc on dit un repère à la K. Alors, on dit un repère, c'est d'abord O, I, G. Donc, elle est I, elle est G. Elle est 2, elle est 2. Donc, elle est 3. نحترمو لونيتي اللي عطاونا شي يونيتي. الوغ نبداو نرسمو دابا لاكور. بالنسبه لا طونجونت ناخدو 2 بوين هادي غير دغوات، ناخدو 2 بوين كنديرو واحد الطابلو صغير بحال هكا، ناخدو هنا مثلا اكس وهنا ايكغيك، كناخدو 2 بوين كناخدو لي زيماج ديالهم، من بعد كناخدو ديك لي 2 بوين ونرسم لا دغوات ديالي ساهله. بالنسبه للسي اف شنو كندير؟ نبدا نرسم دابا السي اف. الوغ الا بغينا نرسمو لا كوب سي اف سكي اسونسييل هو لو طابلو دو فارياسيون. ضروري خصنا ناخدو الطابلو دو فارياسيون نديروه هنا لان نحتاجو الطابلو دو فارياسيون. الطابلو دو فارياسيون في هاد لو كا هذا هو هذا. كنشوفو الطابلو دو فارياسيون مزيان، كنبداو الا عندنا دي طونجونت ولا الا عندنا لي زاسامبتوط كنبداو بهم هما الاولين. لي زاسامبتوط ما عندناش، دونك عندنا غير لي برونش انفيني غناخدهم في عندي بروش بارابوليك فيغ لاكس ديزوردوني غناخدها بعين الاعتبار. نشوف هنا لي طونجونت كاين هنا زيرو، اصلا راه كنا درناها في الاول، دونك هنا واحد دومي طونجونت كنا درنا لانتربريتاسيون ديالها ادغوات دو زيرو، غنجي نزيرو هنا و ادغوات دو زيرو يعني في الجهه هادي غندير واحد دومي طونجونت اوريزونتال. ديما فيما كيكون اف بريم تساوي زيرو كيكون دومي طونجونت اوريزونتال. هنا عندي اف بريم ديال زيرو تساوي زيرو ادغوات، اف بريم دي ديال زيرو تساوي زيرو، دومي طونجونت رسمت عين الناس ما رسمتش طونجونت كلها. وبالنسبه ل 1 ليماج ديال اف بريم ديال 1 هي حتى هي زيرو، دونك غنمشي ل 1 ليماج ديال 1 بعدا شحال؟ البوان كريتيك هذا شحال؟ البوان تا هو خصو يترسم 1 ليماج ديال 1 هي 1. الوغ غنمشيو لهاد البوان هذا لا كوب غدوز من هنا ونرسم هنا، غنرسم دومي طونجونت عاوتاني، غنرسم دومي طونجونت بحال هاد الشكل هذا. باغون غنرسم طونجونت كامله اوريزونتال حيت انا عندي اف بريم ديال 1 تتساوي زيرو، رسم طونجونت اوريزونتال. دابا نبدا نرسم لاكوب. الوغ ما كاين لا اسامبلوط لا والو، نبدا نرسم لاكوب. لاكوب غتجي كتشبه لهادي، الا ما بانتلكش لاكوب تتشبه لهادي دونك راه راسك غلطتي. نبداو من هنا. الوغ لاكوب تنبدا دائما من هاد لو بوين هذا، هنا من زيرو درنا دابا لي بوين كريتيك، عرفنا المونوطوني فونكسيون كرواسون ديكرواسون. الوغ نبداو من زيرو، ليماج ديال زيرو ها هي كنحط صبعي هنا ونحط صبعي هنا، دونك نبدا من هنا زيرو هنا زيرو لاكسي زابسيس. وشحال ليماج ديال زيرو؟ هي زيرو، دونك غنبقى بلاصتي حتى لوردوني ناخد هي زيرو ولا فونكسيون. دونك غنبدا من هنا بويسك هذا دومي طونجونت غنبداو غاديين بحال ندوز واحد شويه مع لا طونجونت، نرسم هذا بالزرق، غندوز واحد شويه مع لا طونجونت بحال هكا غنطلع، وهذا غيكون طونجونت اوريزونتال غنوصل حتى لهاد لو بوين من هنا حتى لهاد لو بوين هذا واحد. هنا طونجونت اوريزونتال عاوتاني نفس الشيء، خصني ندخل هاد لاكوب من هنا باش نخلي لاكوب تمشي واحد شويه مع ديك لا طونجونت، نجر واحد شويه وغنهبط. هنا الانترسيكسيون كنا لقينا 16 على 9 فيتا واحد ونص باردون 16 على 9 تقريبا ما وصلاش ل 2 تقريبا 2. الوغ لا كوب غتكون كدوز من هنا، ها هي 16 على 9 هذه هي الانترسيكسيون، هذا هو لو بوين بي اللي كنا درنا في الاول 16 على 9 0 ومنها كدوز من هنا. دابا بالنسبه دونك لا كوب كدوز من هنا نولي ديكرواسون غندوز من هذا البوين. وبالنسبه كيفاش غنفوت، دونك هنا عندي لا كوب دايره بحال هكا، هي هابطه، شوف كيفاش دارت طلعت وهبطات بحال كتشبه لهاد الطابلو هذا. الوغ كيفاش غنكمل عندي برونش بارابوليك في بلوس انفيني، عندي برونش بارابوليك فيغ لاكس ديزوردوني، انا غنكمل لا كوب بحال هكا دايره، وهذه تتسمى برونش بارابوليك كيما كتشوفوا برونش بارابوليك فيغ لاكس ديزوردوني. الوغ هذه هي السي اف. مزيان. بالنسبه لا كيسيون نيميرو
8. Alors la question numéro 8, je n'ai soit j'ai la restriction. D'abord, j'ai la restriction de f sur l'intervalle là. La question l'oula A. Alors la question A, كانت هي هذه أو نفس la question 9 كانت montrer que G admet une fonction réciproque G-1 définie sur un intervalle G à déterminer. Alors بالنسبة للfonction réciproque كاين فيها deux conditions. أول condition هي هذه نقول on a خصنا أول حاجة الكونتينيتي دونك نديرهم أنا كاع الشروط هنايا لا كونتينيتي ندير شرط بجوج لا كونتينيتي هذه هي الشرط الأول. الشرط الثاني لا مونوتوني. بالنسبة لا كونتينيتي on a كون حنا حسبنا f بريم دونك غنقول on a f dérivable ولقيت ديريفابيليتي تاع زيرو غنكتب f dérivable sur df اللي هي 0 plus infini. Donc, et en particulier, donc f est continu à la 0 plus infini. حيت إلا كان dérivable أي fonction إلا كان dérivable كتكون continu. دابا حنا في عوض نبقاو نكتبو ديك لي كونديسيون كيما كنا عارفين دابا نبقاو نقولو dérivable donc continu à la 0 plus infini. Et en particulier, إلا كان dérivable واحد الفونكسيون كتكون continu. Et en particulier, alors et en particulier sur l'intervalle sur 1 plus infini. حنا بغينا ديك l'intervalle اللي خدامين عليه هو 1 plus infini. D'où G est continu à 1 plus infini. علاش continu à 1 plus infini حيت ملي كنخدمو على 1 plus infini كتكون f راه هي G. حيت غينا f هي la restriction. شنو هي restriction؟ هي زعما اقتصرنا فقط على هاد l'intervalle 1 plus infini. Donc هاد G continu à l'intervalle 1 plus infini. هذا الكونديسيون الأولى. الكونديسيون الثانية شنو هي؟ لا مونوتوني. لا مونوتوني. Alors شنو تكتب؟ on a f est strictement ضروري نقولو strictement شنو كتلاحظوا من الطابلو دو فارياسيون. alors إلا لاحظنا من الطابلو دو فارياسيون على الانترفال 1 plus infini عندي f est strictement décroissante. غنقولها هنا on a f est strictement décroissante sur 1 plus infini. Donc G est même est strictement décroissante sur 0 plus sur 1 plus infini. D'où إلا كانوا هاد لي دو كونديسيون كاينين كنقولوهم دائما كنذكروا هاد لي كونديسيون دونك كنكتبوا d'où G admet une fonction réciproque G-1 définie sur G tel que دائما كندير tel que هاد G كيكون هو G ديال الانترفال الاول G ديال 1 plus infini حيت هنا خدينا لا ريستريكسيون 1 plus infini دونك غنديرو ليماج ديال 1 plus infini. شوفوا غير من الطابلو كاع إلا شفنا من الطابلو ليماج ديال 1 هي 1 ليماج ديال بلس انفيني هي موان انفيني وحنقلبوهم حيت ديكروسونت دونك غنديرو موان انفيني اولا نديرو هنايا مثلا ليميت بلس انفيني ديال جي دو اكس نديرو نقلبوهم ونديرو بحال هكا وهنا نديرو جي ديال 1 ودونك هي موان انفيني وهنا 1 الوغ ليماج ديال هاد الانترفال هو موان انفيني 1. هادي بالنسبه الاولى. بالنسبه لا كيسيون اللي من بعد كالكولي calculer f ou le g, c'est la question 9. Calculer, on calcule g prime, g-1 prime diel g-1 prime, donc on a l'exercice diel 16 ou le diel moins 16, pardon. شنو كندير هنا الا بغيت نحسب g-1 prime ديال 16 شنو خصني ندير نكتب هاد العلاقه واخا اون سي كو الوغ هنا ما قالتلكش مونطري كي لي ديريفابل جي موان انا ديريفابل في موان 16 قالتلك ديري كالكولي انا قالوا لنا ديري كالكولي الوغ هنا في التمرين قلنا قالوا لنا ديري كالكولي جي موان 1 بريم ديال موان 16 اون سي كو كنعرفوا هاد العلاقه هادي جي موان 1 بريم ديال موان 16 هي
هذه علاقة خصنا نبقاو عاقلين عليها على جي بريم ديال جي موان زان ديال 16. قلب عليه هادو، بدل هادي بريم داخل هنا وهادي داخل هنا، لا دير جي بريم ديال جي موان زان ديال موان 16. دونك أول حاجة خصك تعرف هي جي موان زان ديال موان 16. اون ديتيرمين، دونك نحددو اون ديتيرمين جي موان زان ديال موان 16. شناهي جي موان زان ديال موان 16؟ اون ولا اون ريزو هاد ليكواسيون هادي، اون ريزو ليكواسيون. الا بغيتي تحدد جي موان زان ديال 16 موان 16 دائما كنقلبو شنو هو العدد اللي ليماج ديالو هو موان 16، يعني اون ريزو هاد ليكواسيون جي دو اكس ايكال موان 16. دابا الا بغينا لا ريزوليسيون دهاد ليكواسيون جي دو اكس ايكال موان 16 شنو كنديرو؟ اون دونك جي ديال اكس ايكال موان 16 ايكيفالونت جي دو اكس كنعوضها بليكسبرسيون ديالها. دونك جي دو اكس عندنا ليكسبرسيون ديالها عندنا هي دونك 4 x racine de x moins 3 x au carré égale à moins 16. وهنا صراحة هاد ليكواسيون الوغ قلنا ماشي سهلة زعما باش يلاحظها كلشي. واخا نقدروا نحصلوا على شي عدد غير باغازا غير هكاك. مثلا الا عوضنا هنا ب 4 شحال عطينا؟ الا حصلنا عليها غير هكاك بلا ما نتعذبوا، الا عوضنا هنا ب 4 هادي عطينا 2 4 فوا 4 نديرو الحساب في الوسط. مثلا كنبقاو نعوضو غير تنجربو شي عدد يعطينا موان 16. الا لقينا هكاك صافي مزيان بلا ما نديرو لا ريزوليسيون. بغينا نديرو لا ريزوليسيون حتى هي كاينه فكره واخا ماشي بسيطه ماشي سهله ولكن المهم. الوغ دابا هنا الا عوضنا مثلا ب 4 تاكد بعدا واش لا فونكسيون هي هذيك فونكسيون 4 راسين اكس راسين دو اكس هي هذيك. الوغ نعوض مثلا ب 4 4 فوا 4 في راسين ديال 4 موان 3 فوا 16 هادي عطينا اكزاكتومون عطينا موان 16. دونك حيت باينه غير بالزهر. دونك نقدر نقولها اون ريزو بلا ما نكتبها، نكتب اون غير ديريكت رومارك اون اولا اون remarque que g ديال 4 تساوي موان 16. نقولها ديريكت. دونك الا كان g ديال 4 ايكال موان 16 دونك g موان 1 ديال 16 شنو غتكون؟ g موان 1 ديال موان 16 باردون شنو غتكون؟ غتكون هي 4. دو g بريم ديال نحسبو هادي g بريم ديال جي موان 1 ديال موان 16 est égal à g بريم وهاد جي موان 1 ديال موان 16 نعوضها ب 4 جي بريم ديال 4 ونمشي لفونكسيون جي بريم تو سامبلومون نعوض ب 4. فونكسيون جي بريم كنا لقينا هنا في لا كيسيون كنا لقينا دونك 6 راسين دونك راسين نعوض ب 4 راسين ديال 4 فاكتور 1 موان راسين ديال 4. الوغ غادي تعطيني هادي 2 فوا 6 عطينا دونك هنا موان 1 هنا موان 1 غتعطيني وهنا 12 الوغ غتعطيني موان 12. دو داك لو نومبر ديريفي اللي كيسولونا عليه جي موان 1 بريم ديال موان 16 هو 1 على موان 12 المقلوب ديال هذا. احنا جاوبنا على هاد لا كيسيون هادي مزيان. الوغ لا ديرنيير كيسيون هي 10 دونك جي موان 16 جي موان 1 هادشي موان 16 جي موان 1 خصنا نكونو عارفين هادي في الكور ديال لا كونتينيتي. 16 جي موان 1 شنو خصنا نديرو الا بغينا نتراسيو 16 جي موان 1؟ الوغ 16 جي موان 1 خصنا ضروري نرسمو لا بروميير بيسيكتريس. دونك لا بروميير بيسيكتريس غتكون هي الضغوط اللي كدوز من نتراسيو لا بروميير بيسيكتريس. رجعو عندك الشكل اللي كنا درنا. الوغ الشكل اللي كنا درنا هو هذا. رجعو نشوفو هذاك اللي كان في 1 بلس انفيني. هذه هي 1 بلس انفيني هو هذا. نرسمو لا بروميير بيسيكتريس. لا بروميير بيسيكتريس هو ديك اللي كدوز من 1 1 0 كدوز من بوان 2 2 كدوز بحال هكا. هي اللي كتقسم المعلم على 2. الوغ هذه لا دغوات دائما ليكواسيون ديالها هي y ايكال x. دائما في هاد فونكسيون ريسيبروك هكا تنديرو. هنا كتب regarde
la question, la regarde la courbe. Donc هنا نكتبو قلنا لا regarde la courbe. هنا نرسمو دابا نرسمو هاد السي جي موان 1. قلنا رسمنا لا بروميير بيسيكتريس. شوف شنو غدير، كتبدا من 1 بلس انفيني، داكشي اللي كان في لاكس ديزابسيس كيرجع العكس ديالو، كيرجع في لاكس ديزوردوني، واللي كان لاكس ديزوردوني كيرجع في لاكس ديزابسيس. راه شوفوا هذا كيشوف بحال هكا، كان كيقطع مثلا في 2 في لاكس ديزابسيس غيولي كيقطع في 2 في لاكس ديزوردوني، دوز من هنا. هاد لا كورب سي جي موان يكون العكس ديالها كدوز من هنا. كان هذا كيفاش كان داير اوريزونتال، غناخدو غير النص ديالو اللي كان اوريزونتال بحال هكا ونرجعوه فيرتيكال. كان كيشوف هكا فيغ هادو اللي هما بوزيتيف، غادي يولي كيشوف بحال هكا فوق. مزيان، كان كيشوف بحال هكا يولي كيشوف بحال هكا، ديما كمتعامدين. خدينا غير النص، ما خديناش كلشي لان كنشوفو غير من 1 بلس انفيني، كنشوفو غير ادغوات. ودابا نبداو نرسمو لا كوب. الو لا كوب داكشي اللي كان في لاكس ديزوردوني، هذا ديزوردوني نيجاتيف، غيولي في لاكس ديزابسيس نيجاتيف. يعني لا كوب كيفاش غتكون دايره، كيكون سيميتريك بارابور هاد لاكس هذا. هاد لاكس اللي رسمت هاد لا بروميير بيسيكتريس كيكون سيميتريك، كيكون متماثل بالنسبه ليه. داكشي اللي كان في لاكس ديزابسيس كيرجع في لي زوردوني، اللي كان في لي زوردوني كيرجع في لي زابسيس. هذا برونش بارابوليك فيغ لاكس ديزوردوني غيولي برونش بارابوليك فيغ لاكس ديزابسيس. كان في لي زوردوني نيجاتيف غيولي في لي زابسيس نيجاتيف. دابا نبداو نرسمو لا كوب، غتكون دايره بحال هكا. نطلع واحد شويه لا كوب بحال هكا وندوزها قلنا من هاد البوان، ها هي، وغتكون دايره بحال هكا. هذا تيشوف بحال هكا في لاكس ديزابسيس، في لاكس ديزوردوني نيجاتيف، هذا في لاكس ديزابسيس نيجاتيف. دونك لا فونكسيون كوم بحال، ولا فونكسيون كنلاحظوا بيان ديفيني على موان لانفيني حتى ل 1. Très bien, merci de votre attention. Donc là, on a terminé l'exercice.